يعني هاد لاكسيس نقدر نصايب بيه واحد لابليكاسيون اللي غتجيري ليا هاد لي دوني كاملين، عوضا نبقى نخدم في لي طابل مفرقين في الاكسل ولا في الوورد. لي طابل مفرقين خصني نخدم كل واحد بوحدو. كنصايب اون ابليكاسيون اللي غتجمع ليا هاد لي طابل كاملين. لاكسيس خاص بالكرياسيون ديال لي زابليكاسيون اللي كيكونوا صغار، يعني اللي ما يكونش فيهم لي دوني كتير، حيتاش الماكسيموم ديال الكاباسيتي اللي كيهز لاكسيس ديال لي دوني تقريبا شي 2 جيجا. ما تقدر تكون 2 جيجا، ما كايناش 2 جيجا، يعني ما غاديش يهز لينا لي دوني كتير. أه لاكسيس كنخدمو به بحال كبازو دوني لبعض لي لوجيسيال اخرين بحال لي سكيول سيرفر بحال جافا فيلتر. هادو كيقدروا نديرو لا ليزون ما بيناتهم وبين لاكسيس باش تكون هو البازو دوني ديال هاد لي لوجيسيال هادو. اول حاجه غادي نشوفو هو الطريقه كيفاش نفتحو ان باز دوني اكسس. يعني اول حاجه باش يمكن لي نخدم في الاكسس خاصني نكريي باز دوني اكسس. انا عندي ليكون ديال الاكسس هنايا. نتوما غتفتحو بالطريقه الاعتياديه اللي باش كتفتحو دايما الوورد الاكسل باوربوينت ديماغي تو لي بروغرام مايكروسوفت اوفيس مايكروسوفت اكسس. الاكسس اللي نخدمو به هو 2010. كاين لي فيرسيون الاخرين 2013 2016 2019. راه الا ميتريزيتي هاد الفيرسيون راه تخدم على لي فيرسيون كاملين. ندخلو لاكسيس. كيف كتلاحظوا اول حاجه كيتعطانا هو الكرياسيون ديال باز دوني. يعني خصني نكريي باز دوني باش يمكن ليا ندخل اونصايب ان ابليكاسيون. هنا غادي نمشي لهاد ليكون باز دوني فيد، كليكي فيها باغ ديفو هي اللي كتكون اكتيف. هنا في الضوات عندكم كاين نون دو فيشي، كنعطيو هنا السمية ديال الفيشي. اني نقدر ندير السمية ديال لابليكاسيون اللي غادي نصايب جيستيون دو فارماسي، لانسكريبسيون. نقدر نسميه جيستيون دو بيرسونيل على حساب لي فواتير، على حساب شنو غادي يمكن ليا ندير. هنا غادي حنا نصايبو واحد بتيت ابليكاسيون اللي خاصة ب الفونت ديال لي فواتير، ولا نقدروا نخدموا بها حتى في دوك لي سونتر ديال لوكاسيون ديال لي فواتير. نقدروا نسميوها هنا، نقدروا نسميوها فونت دو فواتير. سمحوا لي نكليكي بعد هنا، نمشي للكلافي نسميوها فونت فواتير. هذا اكزامبل ديال السمية، يعني على حساب لابليكاسيون اللي غادي نصايب. ابخي انا كنختار لومبلاسمون، يعني فين غنسجلها، واش في البيرو المي دوكيمون. انا غنديرها في البيرو وغادي ندير اوكي. صافي اون فوا كندير اوكي كيعطيني هنا السمية والسورس ديالها فين غادي تحط. شنو انا دابا غندير كريي. من بعد ما كندير كريي اول حاجة كتعطانا في الفenêtre ديال لاكسيس، يعني من بعد الكرياسيون ديال الباز دوني، هو الطابل. يعني اول حاجة كيطلب مني باش نكري باش نكمل الباز دوني ديالي هو الكرياسيون ديال الطابل. بالنسبة للباز دوني، شنو هي الباز دوني؟ الباز دوني هي ensemble des objets. ensemble des objets، يعني باش نصايب انا ان ابليكاسيون راه ما نخدمش في اوبجي واحد اللي هو الطابل. انا عندي بزاف ديال لي زوبجي. كاين الطابل، كاين الروكيت، كاين الفورميلير، كاين ليطا، كاين الماكرو، وكاين الموديل. هاد لي زوبجي يعني غنخدمهم كاملين باش يمكن لي نصايب ان ابليكاسيون. ما يمكنش لي نخدم على الطابل بوحدو ولا على، يعني ضروري نخدم على هادشي كامل باش يمكن لي نصايب ان ابليكاسيون. حنا في الاول غنبداو بالطابل، نشوفو شنو هو الطابل، شنو لي تيب ديالو، لي دوني اللي فيه، لي بروبريتي ديالو، واللي ندوزو لي زوبجي الاخرين بحال الفورميلير، الروكيت، ليطا، الماكرو. علاش غنبداو بالطابل هو الاول؟ وعلاش لاكسيس باغ ديفو كيعطيك هنا باش تكري طابله، كيعطيك باغ ديفو هنا طابل ان؟ حيتاش الطابل هو
الليو اللي كنستوكيو فيه لي دوني، يعني المكان اللي نحطو فيه لي دوني ديال الباز دوني. ما يمكنش ليا نكريي شي اوبجي اخر وانا باقي ما درتش طابل. المهم هادي باغ ديفو كيعطيكم هاد الطابل، يعني اللي تخدمو بيه. حنا غنديرو ليه فيرمي ونعاودو نديرو كرياسيون ديال طابل جديد فيرمي، وغادي نمشي لأونغلي كريي ونديرو كرياسيون دو طابل. يعني نشوف الطريقة في الأول كيفاش نكريي طابل. كيف قلنا الطابل هو اليو اللي كنستوكيو فيه لي دوني. اللي من بعد يعني حصة أخرى غنشوفو لي بروبريتي ديال الطابل، غنشوفو المهم الغولاسيون قاع داكشي اللي خاص بالطابل نكملوه، اللي ندوزو الفورميلير ليطا الماكرو، يعني قاع هادشي غادي نشوفوه من بعد. قلنا نمشيو لكريي كرياسيون دو طابل. اين فوا كنكليكي في كرياسيون دو طابل كيعطيني هاد الواجهة هادي اولا هاد الفونيتر شنو فيها نون دي شون، تيب دو دوني و ديسكريبسيون. وهنا لتحت عندنا البروبريتي دي شون. بروبريتي دي شون راه فيها جوج ديال لي زونغلي، كاين جينيرال وكاين ليست دو شوا نعرفوهم شناهم. بالنسبة لنا نون دي شون اولا اسم المجال اولا اسم الحقل، يعني كل طابل كيكون عنده يعني حقول اولا دي كولون. هادوك لي كولون اش كيكون عندهم الفوق كيكون السمية ديال الكولون، السمية ديال كل كولون. بالنسبة لهنا كنكتبو السميات ديال لي كولون اللي عندنا، يعني لي نون دي شون. بحال باغ اكزومبل انا غادي نكتب هنا الكود اولا الماتريكيل. نديرو باغ اكزومبل الكود ديال الكليون. هنا تحت منها غادي نديرو لو نون ديال الكليون. هنا لتحت غادي نديرو البرينون ديال الكليون. وهنا غادي نديرو باغ اكزومبل تيب دو فواتير اللي خدا الكليون، تيب دو فواتير اولا اللي كرا الكليون على حساب شنو بغيت تخدم بهاد لابليكاسيون، واش لوكاسيون ولا البيع. تيب دو فواتير. هنا نقدرو نديرو آه لادريس ديال الكليون، وهنا نقدرو نديرو نيميرو التليفون. المهم بزاف ديال لي شون على حساب شنو غادي تبغي تخدم بيه انت باش تكريي ان ابليكاسيون اولا باش تصايب طابلو. كتلاحظوا في كاع لي شون اللي درنا. انا ما قبلش ليا النيميرو التليفون نحيدوها، اولا كان شي عندي شي اسباس قبل كدير واحد ليسباس ما قبلوش ليا. نشوفو دابا مزيان، يعني الا درت شي اسباس قبل لي نون دو شون كيعطيني هذاك الميساج. كتلاحظوا ملي درنا كرياسيون ديال هاد لي نون دي شون عطاني في تيب دو دوني ديال لي شون كاملين، عطاني التكست باغ ديفو كتكون التكست. علاش التكست تقدر تكريي فيه كاع لي تقدر يعني تحط فيه كاع لي شون لي اولا لي فالور اللي غادي نكتبو، سواء كانوا تيب ديالهم تكست ولا دات ولا نيميريك ولا كيف ما كان التيب ديالهم. فهم يعني التكست نقدر نكتب فيه كاع لي شون اولا كاع لي فالور. في هاد الحالة تقولي علاش ملي التكست نقدر نكتب فيه كاع لي فالور علاش كاينين هاد لي تيب الاخرين، علاش كاينين هاد لي تيب الاخرين غنشرح لكم. بالنسبه للتكست قلنا التكست كنحطو فيها كاع لي فالور اللي كاين كيف ما كانت الفورم ديالو نيميريك تكست دات. هذا غتكتب دات في تيب دات اولا في تيب دوني اولا تيب تكست